السلام عليكم. اليوم جيتكم بفيديو لو ستيم بود. فوالا حوست بزاف ليش انا غاب ما كانش اللي دار ان فيديو سور لا ستيم بود، لي شان فرونسي، لي شان انجلي، لي شان ليش انا غاب جامي شفت وحده تتكلم على هذا لو ستيم بود. فوالا سي ان فاراليسي مي فرانشمون البنات حاجه روعه شباب بزاف. ديريه لشعرك كي تديري لي بلاك سي انكرويابل. انا كان عندي شعري فام ابيمي بالاخر بلي كولوراسيون لي ماشي تو مع الصيف البلادي تو سما ابيمي لي شفو. كي جيت من البلاد سي ان انفستيسمون، كي جيت من البلاد شريته سي 200 اورو مي حاجه اللي تقعد لك بريسك افي. الوغ كاين زوج، كاين هذا، كاين لو نوار لو برومي. لو نوار لو برومي الي لور ما تنجميش تحكمي في يدك، ثقيل بزاف ومشي شباب، ما عجبنيش انايا. قلت له قارع شويه بالك يخرجوا الزواج قلت لها هي مو شريته. فوالا فيه السونترال فابور تاعه تعمريها ما مي باغ كونط ماشي الماء تاع السباله، سي الماء تاع اللي نشروه الماء ديمينيراليزي تاع اللي نديرو في الفار اي تو هذاك، باسكو سينو تو لابيم ابيميه تضيعيه باسكو سي الكالكير يضيعه لك. سي وهذا خد لوريال درته مع غوانتا سا في دير لا فابور و بلاك زعما حاجه روعه شباب بزاف. فوالا لا نوريكم اون بليس لي بوطون سي على الانتيريير منا لي بوطون تاع بليس موا تقدي وطفي زعما كاع ماشي كيما هذوك لي من برا تبغي ديري هكا تحكمي لي بوطون ساي يطفى يقدي. انا تاني كان عندي من القديم و بليس القديم يضيع على الشعر يضيع بزاف. انا كان عندي اون بليس فيليبس مي كنت نيزيتي قريب عام ولا نيزيتي باش نشريه مي ابري كي شريتها جو ريغريت با مالغري سي 200 اورو جو ريغريت با. حاجه شابه بالبزاف يسقم لك شعرك. اون بليس سي لا فابور سي با زعما غير لي بلاك فيه المشطه لا فابور تخرج منا تخرج. فوالا وهذه المشطه تاعه تنقلع وتعاودي تولي مي باغ كونط كي تغسلي شعرك يلقى تنشفيه ما ديريش مبلول تنشفيه مي فرونشمون دي شوفي شعرك شعر فريزي شعر بوكلي شعر ابيمي اي شعر هذا يسقمه والله زعما سي انكرويابل. ميم البنت صغيره على 7 عندها الشعر فان دو طون زون طون هكا نديرها لها ما يابيميلهاش لي شفو مالغا لي شفو فان ما يضيعهاش. انا تاني نديره تحسي بلا بريونس في لي شفو تاعك هكا خفيف مليح بزاف زعما نشكر فيه بزاف باسكو بكري كنت نقول لا ما نشريش وديك بصح كي شريته جو ريغريت با سي ان انفستيسمون 200 اورو مي حاجه تقعد لك بالمطول و بليس لشعرك تسلم لك شعرك ما تحرقهلاش و يفي دي بوكل تاني يفي دي بوكل. هذا اللي بلي فاسيل على لو نوار، هذا اللي بلي فاسيل على لو نوار. انا ندير 170 ديغري حتى ل 200 دوغري دير حتى ل 200 دوغري لي شعراتهم حرش ايبيتو ميم هذا اللي قلهم بليس مليح فرانشمون يلي بيان. فوالا الوغ انا شريت معاه هذا الزيت. انا ما باش نشري لا بوماد دير 10 اورو كنت نشري الزيت l'huile pour les fourches pour les cheveux abîmés pour tout مي نديرو غير نديروش من لي غاسين من التحت ونهودو زعما من الفوق لي غاسين ونهودو. فوالا اون بليس انني في من مود اكتوبر راني شاريه تحت لدروك الزيت مازال كاين في 6 موا ولا 7 موا مازال كاين الزيت. على هذاك بالي شريته واحد فرانشمون جو مابيل بلو تشوف شعف انا شريته معاه ما شريتهش وحده. الزيت ما يديرش غالي يدير 11 اورو 20
la crème pour les cheveux dire 10 euros. انا قلت ça sert à rien la crème pour les cheveux. Et puis moi j'ai les cheveux fins, زيت غير باش يبروتيجي لي fourchettes تاعي. فوالا. alors انا من شريت انا حوست بارتو روحت لي ماغازان اللي كاينين في كارفور وكلش لوريال sur internet كنت نحوس لو موان شير il fait 160. le moins cher 160 مع livraison c'est un peu plus cher. حوست في les magasins 200 pile poil. alors انا شريته من امازون شريته من فرنسا ما شريتش من الانجليز ولا من بلاد وحده اخرى يجيبوا لي. جو بريفيري من فرنسا باسكو لوريال سي لا فرانس. اي باش شريته منهم sur امازون شريته قريب 180 اورو مانيش عاقله مع هذا. livraison c'était gratuit même pas une semaine جاني للدار. فوالا. après انا نستعمل هذه لوريال النت لاتين هذه تاع الشعر. هذه تري بيان ثاني هذه مليح انا سييت بزاف مي هذه بروتيج jusqu'au 230 degrés. elle protège les cheveux. ديريها وتبعدي زعما الاخر وديريها فرونشمون مليحه. النت هي 100 درك ماشي غاليه بكري كندير 11 اورو. دروك انا شريتها يا با لونطون كارفور سيتي 6 اورو كاك. جي سي بيزار باسكو بكري كانت 11 اورو. جو دي سي بيزار بالك خرجوا لي نوتر غام جو سي با مي مو جو ريست افيك هذه مليحه. فوالا. ايه شريت ثاني تاع اكسيون. فوالا لو بري ديجا لي 2 اورو 50 مي ما عجبتنيش. elle sèche les cheveux تاعك كي ديريهم تردهم قاصحين سيش ماشي ملاح. هذا ما عجبتنيش هذه ما جوتيليز با دروك. اي جوتيليز اوسي لويل السام لوريال ثاني هذا فن روعه انكرويابل. انا شري توجور منها اي في 12 اورو 12. شريته يا با لونطون من البروموسيون تاع كارفور اللي كانوا دايرينها. سي بور سا كيكونوا دي بروموسيون الواحد يشري من هادو باسكو هذا انا يقعد لي انا وبنتي اون بليس انا وبنتي نديرو. بنتي فاني نديرها لها لي شفو باسكو لي شفو فاسي لي سولاي ولا حاجه هكا بالخف لي شفو تاعها يسون ابيم. فوالا نديره كي ندوش خاطرش نديره وخليه في الليل. ابري لو لوندومان ندير لو ستيمبود. فوالا باردون مليح. جو سي با الا كان في الدول العربيه كاين ولا ما كانش في المغرب تونس ولا الجزائر مانيش عارف. جو كرو با لا يكون كاين ولا يكون كان يكون غالي بزاف باسكو ديجا هنا يدير 200 اورو فما يكون بزاف. مي لي بغي يشريه منه جو سي با. مي فرونشمون البنات انفستيسمون هذا خير من لي سيشوار خير من اي حاجه وحده اخرى زعما فريمون. انا نهار اللي كنت باين نشري قعدت نحوس في لي شانغاب الا كان كاين وحده زعما ما كانش يا با لي شانغاب دايرينه ديروا مي ديري غير ان باساج واحد صاي يليسيلك لي شفا. سي مام با بزوان 100 باساج اون بليس لا فابور ساعد ما تحرقلكش الشعر لا فابور. فوالا نتمنى هذا الفيديو تعجبكم. على بروشين فوا ان شاء الله يا ربي.